سلام على الجميع. هذا الزعلوك ممكن توجديه في 10 ديال الدقائق. الزعلوك ديال الكوكوت اللي كيجي رائع وكيجي بنين بزاف بزاف. الزعلوك من المقبلات او السلطات المغربية الدافئه اللي كيجي رائع وبنين وما كيبقاش، غير جربيه بهذه الطريقة وتفكريني فيه. نبداو في طريقه التحضير. كنحتاج القرعة الخضراء، الدنجاله، جوج مطيشات، وكنحتاج واحد الفلفله. نقيت مطيشه درتها في كوكوت، زدت ليها الدنجال وزدت ليها فلفله، وكنزيد قرعه خضراء كذلك، وكندير الثومه اللي حكيتها، من بعد القزبور، وكندير معلقه كبيرة ديال القزبور مطحون، كندير تحميره، يعني الا بغيتي دير هريسه اختياري. هنا درت الحامض المصير ونص كاس ديال زيت الزيتون وشوية ديال الملحة. صافي كنخلط المكونات ديالي يندمجوا مزيان، وكنسد على الكوكوط مده ديال 10 ديال الدقائق. من بعد ما طاب كنلقى الخضيره ديالي تلقى الماء. من بعد ما حليت عليه كنخليه يتقلى مازال واحد 5 ديال الدقائق تقريبا. خاصو يكون واقف الزويته ديالو باش يجينا معلك وبنين بزاف. الا بغيتي تزعلكيه او تقدميه هكاك نيت كيجي غزال ما تشبعوش منه. بالصحة والراحة ومع السلامة.